السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. النهارده هعمل معاكم بيتزا من غير دقيق. تعالوا كده نشوف هنعملها ازاي. لو ولادك طلبوا منك البيتزا ومش قادره تعجني يعني ولا اي حاجه، تعالي كده هقولك على طريقه حلوه جدا تعملي منها بيتزايه من غير دقيق ومن غير عجن ولا اي حاجه من الحاجات دي. ولو اول مره تشوفيني ما تنسيش تعملي لايك واشتراك للقناه وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد فضلا وليس امرا. تعالي كده نشوف هنعملها ازاي. بصي شكلها هتفتح النفس وجميله جدا، ولادك هيحبوها قوي. تعالوا بقى نشوف هنعملها ازاي مع بعض. عندي كده 3 بيضات، تقدري تضاعفي الكميه طبعا حسب الافراد اللي عندك. وعندي زيتون وفلفل الوان وطماطمايه صغيره خالص بس تكون ناشفه مقطعاها صغير خالص كده، وفلفل وملح وكمون وسنه بهارات فراخ. ودي نص كوبايه جبنه موتزاريلا، هي المفروض كانت تبقى كوبايه بس انا اللي موجوده عندي نص فهستخدمه. وعندي 3 مكعبات كده من الزبده، طبعا هتزودي الزبده لو زودتي البيض. تعالوا بقى نشوف كده هنعمل ايه. هحط كده التوابل بتاعتي على البيض وهديله ضربه كده بالمضرب، افكه يعني اضربه كده عشان ما اطولش عليكم وارجع لكم. اللبن كده حطيت له حوالي 4 معالق كبار كده من اللبن، قصدي البيض حطيت له 4 معالق كده من اللبن وهقلب كده. ممكن تستغني عن اللبن يعني لو مش متوفر. وبعد كده هنزل بدول، هصفيهم لو فيهم اي ميه وانزل بيهم عليه. هنزل بيهم كده بالشكل ده وهقلبهم برضو معاه. وبعد كده هحط الصينيه بتاعتي كده. اول ما الزبده سخنت كده هنزل عليها بقى بالبيض كده، هوزع كده. بتبقى طعمها حلو جدا وتنفع في العشاء، تنفع في الفطار، بتبقى جميله جدا. هستنى كده لما تستوي بس الطبقه اللي تحت دي كده. انا طبعا مشغله الفرن عندي، مشغلاه في شوايه بس يسخن عشان اول ما ادخلها بالجبنه تسيح واطلعها على طول. كده كفايه عليها على البوتاجاز. هرش عليها بقى الجبنه، ما تقلقيش طبعا من البيض اللي على الوش ده، هيستوي طبعا لما يدخل الفرن. جبنه قليله بس مش اشكال يعني، مفيش مشكله. هدخلها بقى في الفرن، هتقعد حوالي 3 دقايق بس تحت الشوايه كده واخرجها. كده خلاص اهي خرجتها من الفرن. بصوا شكلها حلو ازاي. ولو ولادي كمان ما بيحبوش البيض هيحبوه جدا بالطريقه دي. تعالي بقى كده نقدمها في الطبق ده. كده بيكون شكلها اهو. انا قطعت لكم حته اهي عشان تشوفوها. استوت طبعا وجميله جدا وطعمها بيبقى حلو قوي. جربوها ان شاء الله هتعجبكم. واستنوني في فيديو جديد وحلقه جديده ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.